Les messages كامل: ساره كرهنا واش نطيبوا العشاء في هاد السخانه، ديري لنا عشاء خفيف اقتصادي. اليوم جبت لكم فكرة تاع عشاء سهله، اقتصاديه، توجد بالخف، توكل من 5 ل6 عباد وتجيب بزاف بنينه. كيما العادة j'aime و abonnez عند ساره كوك ديزاد ونروحو نبداو. هنا عندي جوج حبات بطاطا يكونوا كبار، اذا كانوا صغار ديروا اربعه. نقطعهم قطع صغيرة ونروح نجيب كسرونه فيها الماء، ندير فيها شوية ملح ونخليهم يغلو. من جهة نجيب زوج حبات بصل كيف كيف نقطعهم en petits dés، زوج حبات فلفل تانيك نقطعهم قطع صغيره. تما كاع واش عندكم فريجيدار. في مقلة ديروا شوية زيت وفرغوا داك البصل تاعكم مع الفلفل وخلوه يتقلاو حتى يدبالوا ويتحمروا كيما راكم تشوفوا. ندير لهم غرفة كبيرة تاع طوماطيش تاع باطا، ملح، فلفل كحل، فلفل عكري، ونزيد لهم حبات كبار تاع طوماطيش. نقص للنار ونخليها نص ساعة تكتك غير في غردها. هنا البطاطا بعد ما غليتها دخلتها الكوشة تحمر، كيما تقدروا ديروها direct، انا تعرفوني نحب التحمار. L'essentiel خلطوا كامل هذيك البطاطا مع la sauce تاعكم. جيبوا زوج حبات بيض، ديروا فيهم شوية ملح وخلطوهم bien وروحوا فرغوهم فوق هذيك التشكتوكه ديالكم باش تزيد لكم بنه على بنه. انا استعملت une boîte de thon à la tomate من عند Cap de Fer، هكا زدتو من الفوق وزدت لهم شوية fromage râpé وشوية معدنوس، اختياري تقدروا تنحوا الفرماج، وتغطوه وتخلوه واحد 10 دقائق. واحد البنه واش نحكي لكم. كانت هذه هي فكرة العشاء تاع اليوم. ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفه. ما تنساوش تدعموني وتخلوا لي رايكم في les commentaires، ونقول لكم تبقاو على خير في وصفه جديدة ان شاء الله. سلام.